السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل على محمد وآل محمد. رجعنا لكم بعد غياب. جيتكم اليوم فيديو سريع جدا. هاي كيكة سويتها، هاي كيكة بدون محسن، عبارة عن 4 بيضات وطحين كوبين مع كاكاو، ملعقتين نشا ونص كوب زيت وكوب حليب، كلهم بالخلاط مع رشة الملح، baking powder ظرف، نكهة حسب رغبتكم. زينت هذا التزيين حسب هي الطفلة رادت أشياء هواي بيها فسويتها. طبعا هاي الكيكة البت أخويا كان عيد ميلادها، سويت لها هيك شي سريع، عبارة عن تزيين هيك مبهم، هذا المموج يكون المخطط، تسقلوها وتسووه بالفرشة السيليكون. كانت كلش طيبة ما شاء الله. وسويتها حشيتها حشوات منزلية، أنا اللي سويتها شوكولا بقشطة، شوكولا بلوك، قطع الكاكاو البلوك، ذوبته على حمام دافي وخليت له بعدين قشطة، وحشوة كاسترد الموز بدون حليب، صارت حشوة كلش زينة. طبعا صار طعمها كلش طيب. هسه هاي داخلها، شوفوا حشواتها كلش طيبة. إذا حبيتوا أي استفسار أنا جاهزة. دمتم بأمان الله.